هلو، سمعت الصوت؟ السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع، لحظة بشوف شيء بس. okay ثواني. اخر مرة بث ماينكرافت قبل 3 سنين، بث حتى مو مقطع. رجعنا هاي بكسل، يا لبيه والله مشتاق، صدق مشتاق ماينكرافت يعني. okay كنت اقول ما براجع ماينكرافت، بس بيني وبينكم شفت كم YouTuber يلعبها، قلت لا لازم انزل المقطع، انا لازم ارجع لها. فطبعا صورت مقطع وفزت فوزتين، مقطع طلع خربان. yep ما في face cam، face cam خربان، فاضطريت اني اصور مرة ثانية عشان يضبط. يعني مع التصوير كان 40 دقيقة تقريبا، لكن يعوضنا الله ان شاء الله. بسم الله خلونا نخش. like، اشتراك، على زر التنبيهات، قناتي ثانية تحت في الوصف. بسم الله confirm. هات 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 اللعب الحين. هات عندنا ال kit خلاص. كيف ال ender pearl؟ هل كل شوي يعطينا ender pearl كل 30 ثانية او شيء زي كذا؟ في 30 ثانية delay اللي هو تاخير 30 ثانية. يلا let's go. Okay زي ما شفتوا عندنا ender pearl، عندنا امور طيبة. يا ساتر يا ساتر. بسم الله. okay تعال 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 تعال. وشو؟ تعال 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 تعال، ابغاك السالفة. تعال. كني شفت مع شيء بس ما ادري وش هو. okay انا بموت انا بموت انا بموت. خلينا نشرب strength دام نزل، نعطيه حبه بس وبس. easy easy. تعال اللي بعده اللي بعده اللي بعده. هنا في واحد، لكن نحاول نطور السيف. انا level حلو. واخر واحد. تعال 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 تعال، ابغاك سالفة. تعال. لا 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 ما تشيلني ما تشيلني ما والله شالني. باقي ثانيتين يا رب. حلو بس يعطيني شوية ما ادري وشو، ما ادري عني. okay بسرعة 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 بسرعة. Nice combo nice combo. لا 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 nice combo، قسم بالله combo أليم. يا ساتر يا ساتر. Gold سيف sharpness 2. لازم نذب هذه الاشياء. ناخذ ال bow هنا. بسم الله. نروح النص بسرعة. والله الطريق يخوف. عنده خاصية ما ادري وش صراحة. لا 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 مات. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. اثنين طلعت لنا الله يسلمك مع سيف diamond. يا ساتر. هذا potion of strength والله جامد. بس خلونا نكمل على هذا. فايزين فايزين باذن الله. اشياء كويسة. اخذ ال chest القريب مني هذا. يا رب انه ما يدري عني. يا رب يا رب يا رب. يمدينا نفقه بسرعة. خش خش. وش يطق فيه ذا؟ هذا واضح انه محترف، ما شافني الحين. اوف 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 اوف. امزح امزح. بسم الله. هاي ربيت. والله ال ping في هاي بيكسل هيغركم 5 اشارات. شوفوا كيف. هذا وصل النص على طول. ناكل golden apple. بسم الله. خاربة خاربة. حرام والله حرام اقسم بالله. والله كان هي لو مرة بس طقته بالسيف مو طبيعية. كلها عشان strength. نجرب ناخذ strength الحين. نجرب ناخذ strength. Okay جرب kit strength. دام يطقون والله ما اقدر اروح. Nice please اخيرا. وما يجينا احد لازم اشربه. ليش قاعد اشوفهم كلهم نفس skin؟ ليش؟ سؤال. ها شفت اللي شفته؟ Too much يا حبيبي. وش ذا؟ اشوف مربع يتحرك قسم بالله. والله اشياء غريبة قاعدة تصير. توني اقول فرصتي اني اخش عليه. والله ما فرصتي. تعال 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 تعال. يلك واحد. تعال. What هنا واحد. اقسم بالله لعبه كذابه. ليش مو بقاعد اشوف الاشياء حقتهم ذول؟ في اثنين. تعال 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 تعال. تعال. لا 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 لا، مع Enderman. توني بخسف diamond جمعي، قسم بالله قهر، والله قهر. انا حالف اليوم اني افوز فوزا مستحقه. تعال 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 تعال، ابغاك. لا لا، طاح ال loot، طام حظي. اشوى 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 اشوى، اشياء كثير هنا، والله في loot هنا. وش ذا وش ذا وش ذا ال loot؟ يا ساتر يا ساتر. لا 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 لا، كلب ال loot شخصيا شاف loot، اكيد واحد ذابح قبل شوي بس كذا. اوف، وش ذا ال loot؟ ال bow، ابغى شيء ال bow بحطه معي بس. تعال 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 حود. اقسم بالله انه صدع راسي، والله انه صدع راسي. الامانة اقول لكم كل حرف افتقدت مهارات survival game وهذا الاشياء، والله جد. اول كنت يعني ادف بالسنار، الحين ما اعرف اسوي شيء حرفيا. امشي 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 امشي. ال bow ممكن تجي هنا شوي، اباك سالفة. والله يا ال lag، يا ساتر يا ساتر يا ساتر. خش معهم، لازم اخش هاللحظة. okay GG. حرفيا strength يفيدك قتله واحدة، ال Ender Pearl تفيدك انك تروح النص متاخرة 30 ثانية، ما ادري ايش تسوي. تعال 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 تعال. اوف والله بغى يشيلني، ان شاء الله في شيء. اوه ال bow ال bow ال bow ال bow ال bow والاغراض الحلوة، عطنا كل شيء يا رجال. امشي اللي بعده، ان شاء الله نلقى لنا احد كويس مرة، او مو كويس مرة. لا ال pickaxe هذا ما ابغاه. هذا شلون اطور السيف حقه؟ okay طاح، بقي واحد بقي واحد بقي واحد. okay GG GG، مع اشياء خرافية ذا مرة. What، اقسم بالله حرام، والله ال game كان حرفيا لي. غالبا انه شارب strength لان سيفه مو طبيعي، كانت اغراضي حلوة، والله اغراضي حلوة. يا رب ما احد يطيحني يا رب. انا شربت strength ف GG يعني، GG لو دخلنا فايتات. بيعرف كيف راح هنا ذا. ان شاء الله انه ما حد خذاها يا رب. والله ال bow حقه ذا سوالف، شلون؟ باذن الله تموت، باذن الله تموت. No، امشي وياه. ان شاء الله ال game فوز، اخر واحد ضدي. وينه؟ في bow؟ والله ما في bow، يعني لازم نروح له. okay okay بسم الله. لا ننتظر ننتظر عشان ما نضيع ال game على الفاضي، ننتظر يمكن يطلع لنا شيء كويس مرة. والله احس انه بيجيني كذا غدره فجاة، والله العظيم لو في Ender Pearl ولا bow يمكن اروح، حرفيا اغثني. Fire Aspect، اوف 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 nice. باذن الله Ender Pearl. يا سلام، لازم ما نجيب العيد وناكل golden apple. امشي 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 امشي. اي يا شيخ، اي GG يا شيخ، اعوذ بالله. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. اذا تبغون نكمل في ماينكرافت دعمونا بال like والاشتراك وفعل زر التنبيهات اهم شيء. وانتكم يعني تبون نكمل ولا لا؟ نشوف الدعم واللايكات وزي كذا. يعطيكم العافية، والله اني تعبت مرة. اشوفكم على خير، سلام.